السلام عليكم، معكم فيصل هشام. السلام عليكم. خوتنا هاد ال sujet جيت تحسبوه رشقه ولا، والله العظيم هذا urgent urgent urgent. المجتمع تاعنا راه في خطر والله العظيم. خوتنا والله ما جينا نهضروا على هذاك السريع اللي راهم ياكلوا، راهم ينتفخوا به والله العظيم. ماشي مليح والله الامر. هذاك شنو واحد الظاهره، بني ادم ولاو des Mongoliens، حاشا خلق ربي، هي زعما. بنادم c'est vrai يكون شباب، يكون beau gosse، الله يبارك، يكون ما شاء الله من جهة الرجال ومن جهة النساء، يكونوا زعما ما شاء الله شابين، كي ياكلوا داك السريع ديري طم هاكا يخرجوا له الحاجات هنا تحت. راني ما على ماشي هاد ال sujet علاه درناه. كنت انا وهشام تلاقينا بواحد صاحبي. ما عقلناش. 10 سنين، 10 سنين وحنا عايشين معاه، 10 سنين سي تلاقينا ما عرفناش. ما عرفناش. قاعد يقول لنا انا فلان فلان، ما غاديش نقول اسمه، قاعد يقول لي انا فلان فلان، ما تعرف ركبته من كرشاه من ظهره من façade، ما فهمتش انا كي جا كي ولا السيد ولا bizarre. تسب النفس. وحنا كانوا قايلين بلي هاد السيد راه ياكل السريع. مسكين فيصل ولا تحسب نفخوه بالخماله ولا ما داك داروا. والله العظيم. كاع يا هاد السريع مرض مرض يا مرض، ما تعرفش ولا en plus راهم يبيعوا النقراوه. من نيتكم. ولا taille فيصل، la taille تاعهم، la taille تاعهم الكور يضربوا عليها قلال. يا هاد واحد رقيق ما فيها والو، ما فيها والو واحد رقيقه. ما تكومبليكسوش خوتنا، تروحوا تهلك صحتك، طرطق اللي راه نتاوعك على جال السمونيه زعما. راني نقول لك الكور فيصل، la taille تاعهم يديروا عليها الريجيم، هما راهم ياكلوا باش يتفخوا. خوتنا كاين واحد سمين، بصح سمين سمين جايك شغل سمين وجهه مع corps تاعه باين سمين، بصح دروك هذا السريع راه ينفخ الوجه هاكا، عنده وجهه الاولى يسمن وجهه ومن بعد عاد يبدا يسمن شوية من تحت. c'est grave ها والله. روح حبابيني. مادلين. حبابيني تحكي معانا، لا ماشي كيما هكا خوتنا، ها والله grave هاد الصوالح. هذا قال لك سبحان الله هشام يحبس الماء في ال corps. واه شوف هذاك فيه جوج صوالح، انا شفتو فيه جوج صوالح. فمه تولي يطلق ريحه خانزه حاشاك. حافظ. تولي هو هكا ريحه خانزه، même هو ال corps تاعو يولي يطلق الريحة. فاهمني؟ هذاك مرض مرض. خاص ما عندهاش la circulation تاع الدم. هضروا عليه الطباء، هضروا عليه بزاف ناس باللي السريع ماشي مليح، قادر يعبك باللي يعقره بالمطول. راك فاهمني ولا مش فاهم؟ دروك الحاجة اللي غادي ننصحكم بها يخطيكم السريع، كاين ماكله، روح فور الروز، الروز غيدير 3000 3000، تروح تفور الروز طاشات، الروز ما يسمنكش. خوتنا دروك باين نسقسيكم، دروك انايا داك تقول لي انا رقيق ما عندناش باش نشرو ماكله نشرو هذا سريع. لا خويا الفقر ماشي عيب، بصح خويا انا مشيت صلينا حتى 4 تاع الصباح في فيسبوك، ومن بعد كي ترقاك تقول لي على رقاقيت، وثاني لا ترقد غاية ما تلقاش تشري البيض، شري زوج دجاجات. الدجاجات يربيهم، يضل يربي في الدجاج. لا normal عندهم الحوايج. المهم تاكل فور بطاطا، فور كروطه، منا الفرماج ايار تاع 1000 راه ينباع normal، ما تبقاش تصرف 1000. كاين اللي كيمي الدخان يصرف عليها قريب 600 تاع دخان مش عارف هكا والله. ما منسى تعلموا يلبسوا سريع، يلبسوا تعلموا ياكلوا سريع. activer connexion جوا روك بعد تقول لي على رقاقيت. لا خويا كول تهلا في صحتك وخطينا من هاد السريع، جيبها في صحتك تاع شي. وفي الليل خويا، في الليل ماذا بيك سي ما ترقدش جيعان، خاطرش علاه كون ترقد جيعان غادي l'estomac تاعك تولي تاكل منه. انا والله لا من حاجة، خلي حاجة والله خلي حاجة خفيفة تحت راسك، معليش طرف خبز اللي كاين، المهم essaie ما ترقدش جيعان. اخي العزيز وخويا والرقوقيه يا خويا اقسم بالله ما عيب، انت رقي عندك انا غير العظومه. اختي العزيزة انا منعاونك، انا منعاونك، انا ما بغيتكش تولي تشبه الاركات. والله لا عندي 40 mille باش نشري سريع، عندي باش نشريه انا، ها غير العظومه. تروح عند négro دير لي امان في négro، قال له اعطيني دواء يسمني، قال له خذ مليح. مليح راهم ياكلوه بزاف فيصل، راهم ياكلوه بزاف يا جاب يا ديالك ماشي كيما حاشا خلق ربي. لا ولا bizarre هشام والله العظيم، هذا التحول المغناطيسي. المهم قلنا ما قيدهاش واحد. لا باللغة العربية يعني كاين كلمة مده. هذه هي تحول خلقي هشام. ماشي دروك لا ما جاتش. كاش عندك شي واحد اخرى خوف؟ والله صاي كمل ما بقاش يصرف. سمعونا كملونا الكلمات. السلام عليكم.